الحمد لله الذي جعل البيت الحرام مثابة للناس وأمنا وفرض الحج على عباده كرما وإحسانا وجعله حجابا بين الناس والنار رحمة منه ولطفا ومنا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تنجي قائلها وتحصل له أمنا وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي فضله على العالمين كرما ونعما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى من اتبعهم بإحسان أما بعد فيا أيها المسلمون إن الله فرض عليكم الحج وقال إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين وقد فرض الله الحج على المؤمنين من استطاع إليه سبيلا وقد رواه البيهقي عن أبي أمامة البهلي رضي الله تعالى عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من لم يحبسه حاجة ظاهرة أو مرض حابسة أو سلطان جائر ولم يحج فليموت إن شاء يهوديا وإن شاء نصرانيا رواه الترمذي عن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال من ملك زادا وراحلة تبلغه إلى بيت الله ولم يحج فلا عليه أن يموت يهوديا أو نصرانيا وجعل الصلاة في البيت الحرام كمئة ألف صلاة فيما سوى من أجاب أذان خليله إبراهيم عليه الصلاة والسلام يحضر للحج ومن لا فلا واعلموا أن إتمام الحج بزيارة النبي صلى الله عليه وسلم لأنه قال من حج ولم يزرني فقد جفاني وأيضا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من زار قبري وجبت له شفاعتي أوصيكم بتقوى الله فإنه صلى الله عليه وسلم قال ألا تعلوا على الله في بلاده وعباده فإنه تعالى قال لي ولكم تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين أليس في جهنم مثوى للمتكبرين بارك الله لنا ولكم في القرآن العظيم ونفعنا وإياكم بالآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم